القد قلت لي ما عنديش مشكل فلوس، انا دير لي اللي بغيتي، قلت لي l'argent ديالي يكون معايا. وقانوني ماشي، اسمح لي قطعت، ماشي قانونيا هادي، راه ما يمكنش اللاعب غادي يسيني بلا agent ديالو. قال لي لا، راه عندنا agent هنا. قلت لي ما كنعرفش هاد l'agent اللي عندكم هنا وما نقدرش نخدم معاه، حيت ما راك عارف les agents، خصك agent ثقة اللي تجلس معاه، حتى يقدر يسيني شي contrat انت ما على بالكش شنو فيها. donc l'agent ديالي انا راه اخ كبير ديالي، هذاك ما يعطيني contrat نغمض عيني كنسيني، نسد عينيا ونسيني. donc ملي قال لي l'agent ديالي، قلت ليه لا، ما يمكنش. donc l'agent ديالي قلتها ليه، قال لي واخا، قال لي ندير واحد الحل، قول لي غادي نجيب معايا محامي. قال لي لا، ما يجيش معاك محامي. قلت لي قال لي غنصيفط واحد l'agent واحد اخر معاك يمشي معاك، انا غنوصي نقول ليه شنو يقاد لك وداكشي ويمشي معاك. قال لي حتى هو ما يجيش. donc يعني ما نية السوء. نية السوء هذه، واش فهمتي؟ donc انا كانت الرغبة ديالي ديك الساعة نمشي للوداد، صراحة كانت الرغبة ديالي نمشي للوداد، ولكن سوء التعامل ديالهم معايا اللي ما خلانيش، وما نقدرش انا ندير شي حاجة بحال هكا. حسيتي بالامور ما واضحاش؟ لا، ما واضحاش، باينه، وتا كيفاش كيهضر معايا، فهمتي، بحال كيطيح مني، فهمتي، في l'agent ديالك. اول حاجة قال لي والله ماشي لعاب يسيني rendement، يسيني fixe. قال لي والله ماشي لعاب يسيني fixe عندي هنا. شكون غادي تقولها؟ ناصري، وخرج للراديو قالها للراديو مارس، قال لهم بوطون ومرابط راه سيناو في الوداد وتا شي لاعب ما غادي يسيني fixe عندي هنا. شنو زعما؟ ما فهمتش. انا ماشي ضد الوداد ولا شي حاجة ولا ضد الرجاء ولا ضد الجيش ولا ضد اسفي ولا لا، غير التعامل. انا كانت النية ديالي نمشي للوداد، واخا انا ولد الجيش الملكي وكنموت على الجيش الملكي وكلشي، ولكن انا خدام. لعب في الوداد، لعب في الرجاء، ما عنديش مشكل. لعب في الوداد، لعب ضد les FAR، نبغي نربح. donc انا خدام، فهمتي؟ ما كاينش ديك اللعبة ديال تبوس التوني، خدم. ولا carte nationale ديالي بقات عند النصير، ما خديتهاش، سينتا passeport. الى يومنا هذا؟ لا، خديتها فاش كنت غادي ساندونس، جاب ليا واحد السيد، انا ما على سلامتك. واش عطاوها ليا.